so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down. اهلا غزالات، مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم السردين مقلي بجوج ديال الطرق مختلفين على بعضياتهم. الطريقه الاولى سهله، الاغلبيه كيديروها، بالاخص الناس اللي ما كيبغيوش القامه بزاف كياخذوا الفورس. غادي نزيد فيه هاد القامه اللي عندي هنا. عندي معلقه صغيره عامره ديال الملح، وعندي معلقه ديال الكمون تكون حتى هي عامره، معلقه ديال البزار صغيره ما عامراش بزاف، وهنا معلقه ديال الزعتر صغيره حتى هي ما تكونش عامره بزاف. غادي نخلطوا كلشي مع الفورس، ما نديرو فيها هذه لا ربيع ولا بصله ولا ثومه ولا حتى شي حاجه. غنديروها غير الملح والكمون البزار وشويه ديال الزعتر. غادي نخلطوهم مزيان هكا، وغادي ناخذوا الحوت ديالنا. الحوت بيان خاصو يكون في الاول منقي ومغسول مزيان، وتخليوه حتى ينشف على خاطر من الماء اللي فيه. انا هنايا غسلته مزيان وخليته ينشف تقريبا ساعه وهو كينشف حتى تسقطر منه الماء كامل اللي فيه. انا غادي نبدا ناخذ هذا الفوت وغادي نبدا نديرو ليه هكا. الناس اللي كيبغيو يديروا حوته فوق حوته، اللي ما كيبغيش يديرها غادير غير وحده ويدير لها هكا. الا كانت عندكم الكميه قليله ولا ما كانتش كتعجبكم وحده فوق وحده، غادي ديروا لها غير هكا وتسدوها على بعضياتها. انا الاولى درتها هكا، الثانيه غادي نديرها حتى هي بحالها، ولكن غندير وحده فوق وحده هكا. هكا وغنجيب وحده اخرى حتى هي غادي ندير لها نفس الحاجه. غادي نسوسوه من الفورس اللي فيه. حنا كنديروا الفورس غير باش ما يلصقلناش ملي نقليوه، وكنديروها هكا كتجي وحده فوق وحده. غادي نكمل هكا. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه غادي ناخذ هذه البصله، غادي نزيد عليها معلقه ديال الربيع، معلقه تكون عامره ديال الربيع، معلقه تكون عامره مزيان، وغادي نزيد عليها معلقه صغيره ديال الملح، هكا. غادي نزيد معلقه صغيره ديال البزار نفس القامه اللي درت في الاول، وغادي ندير شويه ديال الزعتر حتى هو نص معلقه صغيره، ومعلقه ديال الكمون، كلهم معلقات صغار. غادي نخلطهم مزيان. البصله ما تكثروهاش بزاف، احنا كنديرو منها غير شي شويه ماشي بزاف. دابا هاد الفورس الثانيه اللي بقى لنا هو اللي غندوزو فيه هاد الحوت. يعني هنا من بعد ما خلطناه غادي ناخذ منه غير شي شويه ماشي بزاف، غادي نمسحو به الحوته هكا.
وغندير شويه ديال الفرص في الجناب باش نلصق لي عليها الحوته اللي غندير فوق منها هكا. ونفس الحاجه غادي ندير، غندوزهم في الفرص ونصوصهم واحد شويه، وغادي نكمل هاد الكميه كامله اللي عندي هكا. بقات لي غير وحيده، غندير فيها هاد القامه اللي بقات، وغندير فيها شويه في الجنب، وغادي نسدها على بعضياتها كيف ما درت في اول وحده هكا. وفاش نكون كنقليها خاصني نرد معاها البال باش ديك القامه اللي فيها ما تهبطليش في المقله. دابا غادي نوجد المقله اللي غادي نقلي فيها ونرجع معكم. دابا غادي نصايبوا لاصوص طوماط. انا عندي هنايا لي طوماط سوريز، غادي ناخذ كسرونه فيها الماء. الا ما عندكمش نتوما طوماط سوريز ديروا غير المطيشه العاديه، تقطعوها طريفات وديروها طيب. انا غادي نديرها حتى تغلي مزيان، ومن بعد كيف ما العاده كيف ما درت معكم في فيديوهات قبل، وغادي نحيدها، غادي نطحنها مزيان وغندير لها الاقامه ديالها، وغادي نرجعها عاوتاني تغلى. انا غنخليها طيب ونرجع معكم. من بعد ما طابت ليا وطحنتها، هذا هو الشكل ديالها. دابا غادي نزيد ليها معلقه كبيره ديال التحميره، معلقه صغيره ديال الملح، معلقه صغيره الكمون، معلقه صغيره ديال الزعتر، ومعلقه صغيره ديال البزار وثومه. غنديرها هكا حتى من بعد ما تغلى ليا واحد 10 دقائق، وغادي نحيدها لان مطيشه ديجا طيبه. حنا نخليوها غير تغلى واحد 10 دقائق، غير ندخل فيها هاد الاقامه اللي درنا لها صافي وغادي نحيدوها. زدت لها معلقه ديال الزيت وصافي، غنديرها فوق البوطه حتى تغلى مزيان ونرجع معكم. غادي نجيبو كاسرونه تكون ما كتلصقش، تكون مزيانه باش ما يلصقناش فيها الحوت. غنديرو فيها الزيت كيف ما كتشوفوا، هاهي الكميه اللي درت، وغادي نديرها فوق البوطه ونخليه حتى الزيت يسخن مزيان نيت. عاد غادي نبدا نحط فيه الحوت ديالنا. من بعد ما سخن لينا الزيت غادي نبداو دابا نحطو فيه السردين. بسم الله. من بعد ما كنحسوا به طاب من التحت كنقلبوا للجهه الاخرى. نحاولوا نقلبوا غير بشويه باش ما يتشتتلناش في المقله. والحوت راه ما كيبغيش يطير بزاف، راه كيطيب غير شي شويه، غير ديروا ليه غير 5 دقائق ولا 6 دقائق لكل فاص صافي، وقلبوه باش يجي كونفتي وزوين. صافي دابا هو وجد ليا، دابا اللون خاصو يكون فيه، اللون ديالو محمر ذهب. غادي نحطو دابا في طبسيل نديرو فيه الورق ديال الكزينه باش يشرب لينا الزيت اللي فيه.
هذا هو الشكل النهائي ديالو. انا درت ليه هنايا الدبابرات ديال الحامض، ودرت ليه من الفوق العصير ديال الحامض، وغادي ندير له من الفوق شويه ديال الربيع. المذاق ديالو راه كيجي غزال بزاف. الطريقه الاولى اللي وريتكم راه تقريبا كلشي كيعرفها، ديال غير الملح والبزار والكمون مع الفورس، ولكن هاد الطريقه الثانيه ديال البصله والربيع ماشي كلشي كيعرفها، ولكن راه كتجي بنينه بزاف وكتجي غزاله، خصوصا ان الحوت غني بالاوميغا 3، خاصنا ضروري ناكلوه على الاقل مره واحده ولا زوج في السيمانه. دونك جربوه بهذه الطريقه وردوا عليا. نتمنى يعجبكم، وهذا هو الاخر ديال الفيديو. تهلاو لي فراسكم، باي باي.